باهي نقولوا احنا تو باش عندنا انيماسيون هذايا، اوكي، نتاع بيرسوناج، ونحبوا نميكسيو معاه دوتر انيماسيون اللي خدمناهم وحدهم كيما هذايا باغ اكزومبل. اوكي، هذايا كلها. وزاد باغ اكزومبل هذايا والك اخر هاك اللي يقعد يمشي في الطويل برك، فهمت؟ ومعاهم هذايا نظل ميكسي الكل مع بعضهم. دونك نحبوا احنا الاوردر يكون من الاول يكون واقف البيرسوناج تاعي هكا، اوكي، ومن بعد ياخذ الانيماسيون هذايا بلوتو هذايا، ومن بعد الانيماسيون هذي معناها باقي ورك واحد اخر، وفي الاخر كلي السايد كيك، السايد كيك اللي هي هذي. اوكي، باهي. دونك نرجعوا لهذي الديبار، نكليكيو على بلوتو على الموشن فلو مود هذا، نحلو انوفو معناها منيو هذايا هكا، ونقدو هذوما سولون لو نومبر دانيماسيون اللي عندنا. احنا عندنا 4 انيماسيونات، كل واحدة ريبريزونت اون انيماسيون. دونك الاولانية هذايا نعمل بوطون دروا براوز، وناخو فيها ستاند كاركتر اللي هو اللي واقف، وهذايا اجا نسيان نسوفغارديو لي زانيماسيون تاعنا. بازامبل هذايا نسميوها، نعملو سيف فايل باش نسوفغارديها هذايا من الفريم 18 حتى الفريم 296. دونك نعملو سيف هنايا هكا، دونك من الفريم 18 حتى الفريم 298 6. اوكي، دونك نعملو سيف. فوالا، مثلا نو باش نعاود خاطر منحبش نفسخ الاسم، مبلتش الاسم هنايا باش نسميوها شن اللي اسم البرسوناج هذا لونج وولك هذا نسميه. اوكي، دونك نعملو سيف توا، ونجيو لل هذوما سيد سوفغارديان تاع السايد كيك ونتاع الولك سوفغارديان. دونك سي بون، دونك نرجعو لهنايا نعملو، قلنا احنا في الانيماسيون تاعنا باش يكون هاك الولك صغير اللي هو هذا اللي لونج وولك هذايا بلوتو. اوكي، هاك في كان 34 ايماج. والثالث اللونج وولك. دونك انا هكاك نحب الاوردر، تنجم تعملوا اي اوردر اللي تحبوا عليه. دونك هذايا لونج وولك، هاك في من 0 حتى 278 ايماج. والرابع هو السايد كيك، مالجري اللي احنا جوست بور ريفينير، مالجري اللي احنا هذايا سوفغارديناها من 18، هو من بعد بيان سور كي يحلها من زيرو، معناها 18 الفريم 18 هو اللي هو الزيرو نتاعنا. علاش هناك كي حل يعمل من زيرو حتى مش ل 296 اما عملها حتى ل 278، معناها نقص السيجمون تاع 18 فريم نقصو. دونك ردا تبدا من زيرو. وهذايا دونك براوز والسايد كيك. نعم، اوبن. اوكي، دونك عنا توا هذوما سكون فا فير نجمو نحركوهم، كليكي على هدايا اون بو لي ديبلاسي باش نلمدهم شويه مع بعضهم هكا. اوكي، ومن بعد اون فالي كونيكتي بهدايا. دونك كونيكتي هذي وهكاك سولون لوردر. فوالا، اوكي، باهي. دونك نرجع للفلاش هذايا، وهنايا بعد ما كملنا هذوما الكل نجي هنا نقولو define script هوني هكا داكوردو، ومن بعد ندوبل كليكي على هدايا. ريت كي دوبل كليكيت على هدايا هاكا ولات لنا حمراء، وهنا ظهرت. ومن بعد ندوبل كليكي على سولون لوردر على هدايا هاكا سي بون. ومن بعد هذي ولا ندوبل كليكي ومن بعد في الاخر هدايا. ديجا نشوفو واش عطات الحكاية ذي الكل.
إلى ناخذ طرف. دونك هكا يبدا واقف، بعد يقدم، ومن بعد يعملك الانيماسيون هذيك، ومن بعد يعمل السايد كيك. دونك عندنا هنا زوز والكات مع بعضهم. داير هنا أخذ ثبتو بالكدا، يقولك كيفاش شنو اللي قاعد يصير توا. معناها صار الفناتر هما تبوهم وفيها حقهم يخلونا نكبروها باش نراو واش يصير، مي لكن يقولك معناها فان انيماسيون قاعد يقرا، وانا هي ترانزيسيون اللي قاعده تمشي توا ما بين انا انيماسيون وانا انيماسيون. دونك اخذوا انتوما هنا وفي مزور نحرك سلايدر ريتو، اي فوالا يوليو ماجيسكول. الانيماسيون اللي قاعده تخدم تولي كلها ماجيسكول. باهي هنايا توا، هنايا توا كل شيء سافا، y compris الوالك سافا. هنايا جوست فما ريت هكا ترانزيسيون ما بين الوالك والوالك، اون بو لا ريغلي هذايا سان. ايتو اون بو لا ريغلي، نجيو باغ اكزومبل في هذه، نسيليكسيوني هذه، دوكو يعمل لي ترانزيسيون ما بين هذه وهذايا. ريت كي نسيليكسيوني هذه وهذايا هي هذه الترانزيسيون، صافي لي باش يعمل لي باش نحل الترانزيسيون اللي قاعده تصير ما بين هذه وهذايا. وكي نكليكي على هذايا الاولانيه، من بعد نكليكي على هذايا يعمل لي ترانزيسيون ما بين هذه وهذايا. دونك انا حاجتي بالترانزيسيون ما بين هذا وهذايا فما ان بتي بروبليم. معناها اون بو ريغلي الحكايه هذيا، نقولو باغ اكزومبل الترانزيسيون منين تبدا، معناها نجم نقدمها هكا نشوف واش يصير. معناها ولو تصير تبدا من الفريم 20 نتاع الانيماسيون الوالك الاولاني، تبدا من الفريم 24. بون نقص اللي فيه، ما تنجموا نتوما تحاولوا تبدلوا حتى لين تلقاو لا بون ترانزيسيون، فهمت؟ معناها تريقلوا منا ومنا حتى تشوفوا تراه نزيد نقدم 26 هاكا سي بريسك. تراه نزيدو 28. تمام فوالا. معناها بشوية رجال تنجموا تاخذوا فريمون ما تردوا ترانزيسيون ما تشلقش بالكل، فهمت؟ اوكي تمام فوالا حاسب. اوكي بدكم تكملوا تقولوا اوكي بيان سور. هنا قال لك خاطر ياسر الترانزيسيون ولات صغيره بارابور، نقولوا ياس شنو كفايه معناها انا ندبر راسي. معناها خلينا له شويه نومبر دو فريم في الترانزيسيون. معناها قال لك يسوفيت ساعات سكادي، انا نقول له سي بون سا نو ديرونج با. باهي دونك يعمل الترانزيسيون نتاعو. عندنا مشكله ثانيه اللي السايد كيك يمشي يعملوا على جنب، نحبوا يعملوا باقي من القدام. بون هنا شنو نعمل؟ علاش هو يعمل فيه؟ هو يعمل فيه صحيح خاطر دون لو دو كا توا هو ريت قاعد يقدم ريت هو ماشي اون فاس هكا، والسايد كيك تو كي نرجعوا للفيشي نتاعو كي تغزلو هكا معناها إلي اون فاس، فهمت؟ معناها البدن إلي اون فاس، ولو هو في الحقيقة عاطي على جنب، اما البدن خاطر كله داير اي كومبري السونتر نتاع البيباد. بور سولا لازم يبدا وجهه البيباد معناها الزاد نتاعو ايجا نسيليكسيونيو السونتر نتاع البيباد. لازم السونتر تاع البيباد يكون داير الفرونت معناها هكاكا، مش ديجا عاطي على جنب. معناها انا باش نعمل اوتوكي وباش نفسخ باغ اكزومبل لي كات فريم هذوما نتاعو، وهو باش نعمل له روتاسيون هذا في الفريم زيرو باش نرجعو اون فاس ابوبري 90 باش نرجعو هكا. دونك توا باش تولي فيتو. باهي هنايا فما ان بي بروبليم اللي الساق هذيا ياسر ولات لازمني نوحلها. يفو ريغلي لانيماسيون معناها شويه. باهي نسيليكسيونيو الشوفي
نحطو روحنا مود بونز. فوالا باش نفسخ زادا كيف لي سي فريم هذوما تاعها، والكلي هذيا باش نردها بلانتد كي معناها ساق تبدا واحلة، وباش نمشي الفريم اللي من بعد اللي هي هذيا زادا كيف بلانتد كي، باش هكا تولي الساق باقي واحلة في القاع، سكي لوجيك. ريتا فوالا نجمو احنا هنايا زادا كيف نفسخو لي كلي هذوما هكا، وهذا يردوها بلانتد كي. فوالا ريتوا هوب توتي لوجيك. حتى لهوني بلوتو نزيدو نفسخو هذوما وبلانتد كي. فوالا هكا دونك باقي الساق واحلة. تاك تاك هنا بون تنجم تزلق الساق ابريتو، حتى في الدنيا تنجم تكون خد ديجا بلوز او موان ما تركز على الساق هذايا، مي توا سي بلو لوجيك توا. فوالا توا تشاك تعطيه به. دونك توا او موان لانيماسيون ولات او ديبار ماشية اون فاس منا ومن بعد تدور. اوكي به توا نجمو نسوفغارديو الانيماسيون تاعنا، دونك نعملو سيف زادا كيف سيجمون من 0 ل 30 هكا، ونعطيوها باغ اكزومبل سايد كيك هنايا نيو. اوكي فيرسيون جديدة ونسوفغارديو. دونك نرجع للانيماسيون تاعي لهنايا هذايا السايد كيك هذا، ونقولو اديت كليب مود. ترى استنى غلطت بلوتو اديت كليب هذايا. استنى نرجع نشوف اش صار. كل شي سافا كل شي سافا باهي مازال كل شي سافا. اوكي دونك نكليكي نعملو نسيليكسيوني دونك الكليب نتاعي هذايا، هو توا ريتو كله ان ماجيسكول خاطر هو اللي قاعد يخدم توا الانيماسيون نتاعو. ما يهمش نجم نكون انا في فريم اخر مفيد نسيليكسيونيه هكا هو. انا جوست نحطو باش نشوف باش تراو الفرق في الكوليكسيون، معناها توا اون برانسيب باش تولي دايره 90 ديجري. دونك نقولو اديت كليب هنايا براوز ونحلو الانيماسيون جديده اللي هي نيو اوبن هاكا دار، ونقولو له اوكي. اذا voilà j'espère que c'est clair suffisamment. Ben دونك هاكا توا ولات لي انيماسيون الكل ميكسين مع بعضهم ومصلحين. فوالا اوكي جوست اتي دو واحد معناها باش بلانتد كي معناها الساق تولي واحلة تخدم كانها مود اي كي معناها، فهمت؟ تبدا واحلة في القاع واحلة في البوان هذاك. وعلاش ريتو وفما سلايدينغ كي اللي هما تبدا واحلة ما تزلق شوية، والكي نورمال اللي هي الكلي نورمال تاع العادة تنجم تتحرك معناها تنقل من بقعة لبقعة الشوفي، معناها الساق تنجم تتحرك من بلاصتها مش واحلة. فوالا باهي توا اللي قاعد هو باش نكونفيرتيو هذايا كلو اون انيماسيون. ديجا تنجمو تسوفغارديوها مود ان بوان بي بجملة. باهي بون تنجم تسوفغارد بوان بي. فوالا نجمو نسميوها ميكسد انيميشن باغ اكزومبل، ونقولو له سيف. ولا سينون زادا تنجم تسوفغاردي البروجي نتاعك هنايا هاكا بوان ام اف او، فهمت؟ وكاو تبدا عندك يعني خدمة طويلة فيه تخاف لا يكراشي ولا حاجة، دونك باقي تسوفغاردي. تراه يجي نخرجو من الموشن فلو مود خاطر برشا مستعملتوش فوالا دونك ما جابش هوني الانيماسيون. تراه اجا باغ اكزومبل نحط رواحنا مود من هنايا من 0 حتى
اخر فريم اللي هي 3.8.2 نتاعنا، خاطر قبل كانت في النيجاتيف. باهي، وجا نلوديو البوان بيب اللي سوفغاردينيه. باهي، خاطر سنة بون بون هذا يوغي فالو كان نثبت فيها، ناخد بعض. هنا علاش صارت الحكاية عاود لودي لي توا عندي دو بيرسوناج توا، ما عادش عندي بيرسوناج واحد. علاش؟ خاطر قبليكا توا اجا نرجعو هنايا وقت سوفغارديت معاه الفيشي ماكس، l'objet معناها les objets max. Donc il aurait pas fallu le faire. Donc اجا نعاودو ميكسر انيميشن ونسميوها 2 باغ اكزومبل، اما من غير لي زوبجي نتاعنا، نعملو له سيف. اوكي، وجا نخرجو من هوني. توا هوني سافا، توا هاكا ريت فما فما لودة مع لي زوبجي اخرين بلوتو تلوديو هوني وهذوما موجودين من الاول. اجا نعاودو نلوديوه الفيشي. بور لانستون اجا ساعة سوفغاردي البروجي نتاعي، هاكا نسميوه ميكسر. فوالا، ونخرجو من هوني ونعاودو نلودي الفيشي ماكس بتاعي نضيف. نو، دونك هذا القديم تاعي. دونك فهمتوا بليكا وقت اللي سوفغارديت تعطو نجم حتى نسوفغاردي منها، كانت هذي كوشي لازم كنت كوشيها باش ما يسوفغارديش معاها لي زوبجي اللي تراو فيهم هنا، اللي هما كلهم الشعر نتاعها اللي فوق راسها هذا. فهمت؟ تو سكي يظل يسوفغاردي هنا لي زوبجي ماكس، لي فيشي 3 دي، لي زوبجي 3 دي اللي هما واحلين باللينك نورمال مش بسكين. دونك يفو ديكوشي هذايا. باهي، اجا دونك نلوديو توا، نعملو اوبن وميكسر انيميشن 2. فوالا دونك توا سي بون. فوالا كله سي بون. تاك. فوالا.